رمضان كريم. اليوم ثاني يوم ديال رمضان في la ferraille. نشارك معكم اليوم، كنت كنخمم في واحد الطوموبيل، جبرت واحد الحاجة كدا عجبني وبغيت نشاركها معكم. ملي كنجبر انا كنخمم، جبرت واحد الايرباك. هاد الايرباكات هادو ما كنحماق عليهم، طرطقوا من هادو. ما كنشوف شي واحد كان هذيك شحال ما طرطق شي واحد. جبرنا واحد الايرباك اليوم انا بهاد الفيا هذا، نشاركو معكم التجربة كيفاش كيطرطق. نمشيو نعبدوه رافينا مع الباب l'installation ديالو، نشاركو معكم كيش غيوقع. كنقول انفجار انا، حيت الانفجار ديالو، الطرطق ديالو كيكون واحد الطرطق كبير، يعني كيخلع. فيكسيوها مع شي حاجة ونجربوها معكم. خليكم معنا، نعبيو عليه مع الباب ان شاء الله. دابا السلام عليكم. ها حنا جبناه من هنا، شوفوا هو ديك الايرباك غنشبروه، غادي نقطعوه من هنايا. فينا عندنا الغراضي في هدايا اولا الكابلي كاملة. نرجو السلوك هادوما باش نطولو الكابلي، نشركوهم هنايا مع هادو. غنشوفو هاد الطرطيق هذا الايرباك كيفاش غتكون. صح الله يحسن العون ليكم قريب ما ال direction، غتشوف الايرباك كيفاش كيطرطق، غيتخلع. صح سبقنا طرطقنا وطرطقنا، عرفتي يعني ملي كيجبر شي ايرباك كنطرطقو. دابا هذا كيكون تحت الطابلو، هذا كيكون عرفتي في الجهد من هذا اللي بغاطو الجهد من هذا كيحمي. هو الايرباك كيحمي بحق، دابا هو ديك الخوف ديالو، الطرطقه ديالو صعيبة. المهم كنشركو جوج السلوكه مع بعضو معاه، وعنده زائد وناقص، ما عندوش شي حاجة، عنده زائد وناقص ديالو. كان القطة ما جات تنتينا تفرج. ها هي سيدي، حل ساهله. حنا هنا تكون التجربة كاش ما يتنقاش هاد الايرباك. غنفيكسيوه هنا في هاد الرويضه هادي، هنا فيكسيوه هيدا السر باش ما يطلعش في السما، فهمتيني؟ باش ما بحال اللي كيكون fixé، يعني كيكون fixé في الطابلو. ها حنايا شبر من هنا، هذا نفيكسيوه من هنايا جوج جوايه مع السلك عاود اخر نفيكسيوه هنا. هاد الرويضه جبناها باش نفيكسيوها فيها كتجربة باش ما يتنقزناش حنايا في وجهنا ولا شي حاجة. لكن عندنا التجربة كما كيكون هو مفيكسي. ها عندنا زيرو شوية. هكذا هو هنا ماشي مفيكسي، ما كيتسماش ما ينقش. في دابا هي شنو نعدي دابا؟ هذا زايد سي هو الليل. عندنا ال batterie هي فين هي؟ نجيبو لك الكابلين هنايا، نريح انا هنايا فينا. تشوف واش كان هي زائد مع ناقص، وغتشوفوا كيفاش هيطرطق الايرباك هذا. يعني الطرطيقه ديالو زعما خطيرة شوية، الطرطيقه زعما صعيبة بزاف. مستعدين؟ ها طرداق. المهم تشوفها انتم، تشوفوها. بسم الله على بركة الله. انتم ناقصها هو زايد هنايا، الطرطيقه ديالو صعيبة الخوت. ايرباك بسم الله، واحد جوج، بوب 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 بوب. واو واو واو، قطع السلك وطار صاحبي. شو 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 الايرباك هذا هو الايرباك تو، والسلك قطعوه صاحبي تو اللي فيكسينا فيه هنا السلك تو، السلك اللي فيكسينا به تو قطع السلك. وتو كيش رجعتو، هو كيش كيرجعتو، كيطلع منه الدخان. شوف شوف شوف، وفيه شي مادة ماشي الريح، فيها شحال مادة بحال بوربو هذيك. شوف شوف العافية نايضه فيه، العافية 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 بنسمع قبيحة صح. هو سخون، شوف هذيك فيه سخون. هذا هو الايرباك اسيدي. شوف دابا هذا خاينتينا الواحد كيكون سايق وطرطق فيه هذا الايرباك هذا، هو ما فيه والو. شنو فيه؟ شي هبو، شي مادة عرفتي كطرطق. هاد ما يعني كتكون كتلاقى ديك البوربو ديالها، ها هي اصلا مثقوبه عرفتي، يعني كطرطق ديك الساعة وكتخرج كيبقى فيها الدخان. دابا هذا يكون شي واحد ما كسيد الله يحفظ والدجاج مطلع وهذاك الشيء يتخنق غير هذا الدخان هذا. بحال يقول لك العافية في وسط. واحد النسمه قبيحة كريهه، النسمه اللي فيه قبيحة بزاف اصاحبي. هاد النسمه هادي عرفتيني يعني كتسمى كتخنق بنادم. باش تعرفوا الايرباك خطير اصاحبي، الايرباك اصاحبي راه خطير. الناس قيستو يا اخي. دابا الطونوبيل تكون عندي فيها الايرباك في وسط المدينة ولا شي حاجة، راه هو كيحمي بحق اصاحبي. تشوف الطريقة اللي تنقص بها دابا نتوما، اللي تنقص بها من هنا لهنا، يعني خطير بزاف والله. وهادي دابا حنا جالسين في رمضان، بغينا نعطيكم هاد التجربة ديال الايرباك. على الله نكونوا كتسمى فيدناكم شي حاجه، بغينا نقيسو صافي، يعني ماشي كنخلعوكم ولا شي حاجه، كنشوفوا طرطيقه الايرباك كيش عامله. يعني انا شفتها اول مرة تخلعت منها، يعني قدامه كنت تخلع معاه، دابا تكون قدامي يعني تخلعني في الطوموبيل يوقع شي accident ولا شي حاجة الله يحفظ، يبقى نفكر فوقاش يطرطق الايرباك ضربك الوجه يسخفك واخا ما سخفتيش. السلام عليكم.